السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في موقع مفصل. الآن إن شاء الله غادي نشرحوا ميكانيك دو بوان بارتي 9 غادي نشرحوا فيها تيب دو موفمون. إذا هاد لابارتي غادي نشرحوها قبل ما ندخلوا في لابارتي دو ديناميك دو بوان. إذا أول حاجة خصنا نشرحوا ليها هو سوء التفاهم اللي كيوقع للطلبة ملي ما كيفرقوش بين روبير و ريفيرونسيال. بالنسبة للروبير، شنو هو روبير؟ روبير هو فيه روبير ديسباس و روبير دو طون. يعني حنا العالم كنعتبروه 4 ابعاد، 3 ابعاد، والبعد الرابع هو الزمن. اذا روبير ديسباس هو شنو؟ هو ملي كيتكون من 3 فيكتور، يعني كونستيتي دو 3 فيكتور. اذا هذا كنسميه روبير ديسباس. باغ اكزومبل او اي جي كا، هذا روبير ديسباس. ثم روبير دو طون، روبير دو طون هو اللي كيكون فيه لوريجين دو طون، اصل التواريخ، ولي شيف دو طون. باختصار هو اللي كندرسو فيه يعني سينماتيك دو بوان، اللي كتحرك نقطة بدلالة الزمن. إذا لا بدا كنهضرو على اوريجين دو طون، اوريجين دو طون يعني اصل التواريخ امتى بدا، زائد اشيل دو طون، بشحال كتمشاو ديك دلتا تاع اشيل دو طون. مثلا فاش كنقولوا مثلا ملي كيتحرك لو بوين ام كوم سا، كنقولوا باغ اكزومبل طون ايكال 40 ميلي سكوند. اذا في هاد الحاله كنقولوا ان ما بين بوزيسيون و بوزيسيون كاينه 4 ميلي سكوند. هذا كنتحدثوا هنا على ليشيل دو طون. اذا دونك شنو هو الريفيرونسيال؟ ريفيرونسيال هو l'espace, repère d'espace, plus repère de temps. إذا هنا كنهضروا على ريفيرونسيال. إذا هنا ملي كنهضروا على ريفيرونسيال كاينين جوج ريفيرونسيال اللي كنهضروا عليهم بزاف. هو ريفيرونسيال غاليان غادي نتطرقوا ليه، مازال نشرحوا ليه، وريفيرونسيال كوبرنيك. بالنسبه ريفيرونسيال كوبرنيك اذا كيعتبر ان لوريجين ديالو هو سونتر دو سولير، يعني الشمس باغ اكزومبل، مركز ديال المجموعه الشمسيه، و لي زاكس ديالو بثلاثه مرتبطين بواحد 3 ايطوال فيكس. يعني هادوك ليطوال، دوك النجوم، ايطوال هنا وايطوال هنا فيكس. يعني حنا دابا الا جينا كنتفلسفو كنقولوا انايا جو كونسيدير روبير او اي جي كا. اذا هاد الروبير كاين داخل البيت كاينه داخل مثلا الدار حتى هي روبير، والدار كاينه داخل الكره الارضيه. خصني نرجع نلقى اكبر روبير كيكادري كلشي، هادشي كله. دونك هنا اعتمدوا العلماء على روبير سموه روبير كوبرنيك. اذا الريفيرونس دو كوبرنيك هنا في هاد الحاله كوبرنيك، اذا بحيث انه اعتبروا المركز ديال المعلم كله باش كندرسوا هاد لي بوين كلشي هو السونتر ديالو هو لو سوليي، ولي زاكس ديالو بثلاثه موجهين واحد لطروا فيكتور فيكس. عاد هنايا كاينه المجموعه الشمسيه، عاد داخل المجموعه الشمسيه كاينه لاطير، ولاطير كنبقاو كونسيديرو بليزيور روبير صغار داخلهم اكسيتيرا. دونك هنايا هضرنا على روبير كوبرنيك. روبير غاليليان نخليوه حتى نشرحوه بالبعد، ما باش نشرحو دابا باش ما نتسناوش كنخربقو. كنحاول انا نورغانيزي المعلومات بشكل منظم باش ما يكونش تداخل ما بين ديناميك وسينيماتيك. ننزل من هنا ونرجع من هنا. اذا ملي شرحنا الان ريفيرونسيال ارا لينا لي تيب دو موفمون. اذا بحال الا كنسولكم شي درس على تروازيام اني كوليج ولا درس ديال الباك. دونك تيب دو موفمون كاينه موفمون rectiligne يعني مستقيميه اللي عندها تراجيكتوار droite. وفهاد موفمون ريكتيلين كاينين بزاف عاوتاني. كاين هنا كنهضروا على موفمون مثلا باغ اكزومبل ريكتيلين سينيسويدال اكسيتيرا. وكاين موفمون سيركيلير عندها تراجيكتوار، عندها مسار دائري. وكاين موفمون سينيسويدال، ريكتيلين سينيسويدال يعني الا كنتفكروا مزيان هاد الموفمون سينيسويدال كنا كنرمزوا ليها باكس ام يعني المعادله ديالها اكس ام كوسينيس اوميغا تي بلس في، اكس ام كوسينيس اوميغا تي بلس في، بحال داكشي اللي كنا كنشوفوا ملي كنا كنقراو لوسيلوسكوب اكسيتيرا. هاد اكس ام هي لومبليتود. هذا ماشي تيترابيل لومبليتود
هاد اوميغا هي بيلساسيون. الا كنتو كتفكروا كنا كنقولوا اوميغا ايكال 2 بي سيغ تي. وهاد في فاز انيسيال او الطول بدئي، فاز انيسيال. وهاد الشيء ما كيهمناش حاليا، واخا بارفوا يمكن تعطى شي حاجه بحال هكا، ولكن هذه فقط للتذكير. حنا كنهضروا على لي تيب دو موفمون. باغ اكزومبل الا سولك على شي موفمون باغ اكزومبل خمسه سينيسويدال يعني جي بي كيحتفظ بنفس الوتيره ديالو. كاين اللي كيسميها اكس ام كوسينيس اوميغا تي بلس في، كاين اللي كيسميها كذلك اكس ام سينيس اوميغا تي بلس الفا. باختصار بحيث الفا بحال الا اعتبرتي في ايكال كوسيني، بحال الا اعتبرتي في ايكال باغ اكزومبل بي سيغ 2. يعني حنا عارفين ان كوسينيس بي سيغ 2 موان الفا ايكال سينيس الفا. يعني بحال الا تقدر تقول هنايا في هذه الحاله ان الزاويه اوميغا تي باختصار اننا باش ندوزو كوسينيس لسينيس هاد لافاز انيسيال كتبدل. نقدروا نقولوا هنا الا جينا نهضروا على لومبليتيد، حنا عارفين حيت مثلا هنا بغينا نقولوا هذه هي المعادله الزمنيه. واش مفهوم هذه المعادله الزمنيه الا جينا نهضروا عليها بغينا نعرفوا مثلا، بغينا نعرفوا هذه المعادله الزمنيه كتكون محصوره بين شنو شنو. حنا عارفين ان كوسينيس باختصار كيف ما بغى يكون كيكون محصور بين ناقص واحد وواحد. صحيح. نضربوا هنا في اكس ام في اكس ام. لاحظوا اكس ام كوسينيس اوميغا تي بلس في، ثم هنا اكس ام غندير موان، وهنا اكس ام. اذا كنلاحظوا ان هاد اكس لي تي محصوره ما بين موان اكس ام و بلس اكس ام. باختصار هذه هي معلومات بسيطه باش تذكروا شويه سينيسويدال. يعني ريفيرونس سينيسويدال هنا نهضروا على عفوا لو موفمون روكتيلين سينيسويدال، تفكروا لي زيكواسيون اوغير ديالو. مزيان. اذا الان غنمسح هادشي. ثم كاين واحد الموفمون كيشرح الاستاذ بارفو في الاخر ديال الكور باردون. اذا هذا الكور هذا اللي كنشرحو ما كنتطرقوش للمعادله ديالو، ولكن يقدر تلقاه في كيستيون دو كور باغ اكزومبل في لي بروف. اذا كاين موفمون إليكويدال عندها تراجيكتوار كنسميه هيليس تراجيكتوار هيليس. نشرح لكم مثلا نفترض مثلا بحال هكا، يعني دائريه وكتطلع الفوق، بحال شي رسول. بحال مثلا الا عندك في شي دروج مثلا في الدار كتطلع وكتدور هكا. اذا هذا الموفمون كنقولوا إليكويدال، وهذا التراجيكتوار كنسميوه تراجيكتوار إيليس. مزيان. اذا حنا ملي شرحنا هاد موفمون إليكويدال وشفنا هاد المسائل كلها، او شويه نهضروا على ليسونسيال اللي كيهمنا بزاف اللي هو موفمون روكتوليني. هاد موفمون روكتولين او ما يسمى بالحركه المستقيميه تنقسم الى قسمين، حركه متغيره موفمون فاريي، وحركه منتظمه موفمون يونيفورم. اذا نقولوا منتظمه. نهضروا شويه على موفمون يونيفورم. اذا موفمون يونيفورم انا عارف ان ليكواسيون اوغير داكشي اللي قريت في الباك وفي سيزيام انها اكس لي تي ايكال في لي تي بلس اكس صفر. هذا طبعا البوزيسيون انيسيال وهذا الفيتيس. طبعا هنا عارفين ان الحركه المنتظمه الفيتيس ديالها كيكون كونستون ثابت، بحال شي طوموبيله غاديه ب 80 كيلومتر في الساعه ما كتبدلش. ثم كذلك لاكسيليراسيون نيل منعدمه. علاش؟ لانها باختصار هاد الطوموبيله ما كتزيدش في السرعه ديالها مع الوقت، السرعه ثابته، وبالتالي حنا عارفين ان لاكسيليراسيون هي لا ديريفي ديال الفيتيس، والفيتيس كونستون ولا ديريفي دو كونستون سي كونستون. اذا هنا بغينا نبرهنوا واحد الحاجه، بويسك فيتيس كونستون كذلك الفيكتور دو فيتيس تا هو كونستون، فيكتور ديالو المتجهه ديالو حتى هي كتكون يعني كونستون، نقدروا نقولوا انها كونستون. اشنو بغيت نبين؟ انا بغيت نبين واحد الحاجه بارفو كيوحلوا فيها الطلبه ملي كيبغيو يديمونطريو مثلا ملي كيبغيو يديمونطريو بوركو لو موفمون يونيفورم وما كيلقاوش الطريقه ديال البرهان ديالو.
اذا هنا فيكتور فيتيس كونستون يعني كنستنتجوا ان الفيكتور كيساوي كونستون. حنا نديرو كونستون وفوق منها فلاش باغ اكزومبل. دونك هنا في او كاري حتى هي غادي تكون كونستونت باينه، حتى هي غادي تكون ثابته بما ان المتجهه ثابته، حتى او كاري ديالها غادي يكون ثابت في هذه الحاله. حنا عارفين ان في سكالير في كيعطيني في الاخر عدد، لان برودوي سكالير ايكال نومبر، نقدر نحيد هذا الفلاش. اذا هنايا الا بغيت ندير لا ديريفي ديال هادي اش كتعطيني؟ كتعطيني 2 في دي في سير دي تي. اذا ايكال في هذه الحاله نقولوا لا ديريفي ديال هنايا هي زيرو. اشنو هنايا؟ اشنو بغيت ندير هنايا؟ بغيت نبين ان لا ديريفي بويسك في هذه الخاصيه هذه اف او كاري ايكال 2 اف فوا اف بريم، درت هنا 2 في دي في سير دي تي ايكال زيرو. طبعا جوج امكانيات ديال هاد الجهه تولي صفر على جوج هي صفر، غادي تبقى ليا في دي في سير دي تي ايكال زيرو. دونك اشنو كنستنتجو؟ كنستنتجو ان في دي في سير دي تي هي غاما ايكال زيرو. دونك ملي كيكون عندي لو برودوي ديال سكالير ديال فيكتور دو فيتيس لاكسيليراسيون كيعطيني زيرو، كنستنتجو اوتوماتيكيا ان لو موفمون اي يونيفورم. صاي اذا هنا باين هادشي ما محتاج نكثروا فيه الهضره بزاف. اذا ننتقلوا الان الموفمون فاريي. اذا حنايا كنشرحوا موفمون يونيفورميمون فاريي يعني متغيره بانتظام. كون مثلا عندي واحد لا فواتير كتزيد في السرعه ولكن كتزيد بطريقه منتظمه، يعني مثلا في الطريق كل جوج ثواني كيزيد ب 5 كم في الساعه، جوج ثواني 5 كم في الساعه، وبالتالي حنا كندرسوا الان حركه متغيره ولكن في نفس الوقت متغيره بانتظام. اذا غادي نشوفوا طبعا في هاد فاريي كاينين جوج، كاين اكسيليري كيزيد غوطاردي كينقص السرعه. اكسيلير موفمون اكسيليري كوم دابيتود ليكواسيون اورير ديالو حتى هي كتكون 1 سير 2 بلاصه ا اللي كنا كنشوفوا في الباك كنديرو غاما تي او كاري بلس في تي بلس اكس زيرو. بون الى عندي اكس لي تي تيكال 1 سير 2 غاما تي او كاري بلس في تي بلس اكس زيرو. بون اذا هنايا اشنو غادي ندير؟ نعم غادي نهضر شويه على لا فيتيس. الفيتيس باختصار فيكتور فيتيس ولا الفيتيس كيكون كرواسون تزايدي، كيكون تزايدي. لاكسيليراسيون غادي نقول غاما، لاكسيليراسيون كتكون كونستونت، هي فعلا تتزايد ولكن كتكون الطريق الوتيره باش كتزاد السرعه ثابته. اذا هذا كيهضر على التسارع، كنهضروا هنا على التسارع. اذا الا كان الفيتيس كرواسون دونك الفيتيس او كاري حتى هو كرواسون، حتى هو كرواسون كيطلع. ولا كان كرواسون حتى هو كيتزاد، لا ديريفي ديالو كتكون سيبيريور ا زيرو. هادشي راه شفناه في الدوال. الا كانت اف اكبر من الصفر دونك عفوا الا كانت اف تزايديه لا ديريفي ديالها كتكون بوزيتيف. وهادشي كنا كنديروه ملي كنا كندرسو طابلو دو فارياسيون ديال الفونكسيون. دونك هنايا غادي ندير لا ميم شوز 2 في دي في سير دي تي سوبيريور ا زيرو. درنا هنايا لا ديريفي، هاد جوج تمشي لهاد الجهه غادي تبقى ليا في دي في سير دي تي سوبيريور ا زيرو. ايوا دونك في برودوي سكالير غاما سوبيريور ا زيرو. اش كنستنتجو؟ الا كان عندي في سكالير غاما سوبيريور ا زيرو دونك راه السرعه متزايده. وشوفوا ونقدروا كذلك نهضروا على واحد الحاجه. حنا عارفين ان في سكالير غاما كيساوي لو موديل دو في لو موديل دو غاما في كوسينيس الزاويه اللي بينات في وغاما. نسميها انايا كوسينيس تيتا، نعتبروها كوسينيس تيتا. بالعقل امتى كيكون هذا البرودوي بوزيتيف؟ الا كانت كوسينيس بوزيتيف. الا مشيت رسمت الدائره ديال الحساب المثلثي، ها هو كوسينيس، ها نفترضوا خدامين في هذا النص، ها كوسينيس، هنا كوس، هنا موان كوس، هنا سين، هنا موان سين. اذا امتى كيكون كوس بوزيتيف؟ الا كانت لو بوين ان، شوفوا الا كانت لو بوين ان بين 0 و بي سير 2. اذا الا كانت عندي كوسينيس محصوره بين 0 و بي على جوج كتكون عندي كوسينيس بوزيتيف. اذا في هذه الحاله نقولوا امتى كتكون عندي فيتاس داكسيلير، امتى كيكون عندي موفمون اكسيليري؟ الا كانت تيتا
محصورة بين صفر و بي سيغ دو. وغادي نبين لكم الأمثلة ديال هادي كيفاش. نفترض سيبوزون عطاوني في شي إيبروف، واحد الموفمون بحال هاد الشكل. نفترض عطاوني واحد الموفمون كيلكونك، سيبوزون كوم سا صايي، وعندي واحد لو بوين ام ايسي. نفترض فيكتور دو فيتاس دايره هكا، و عندي مثلا غاما دايره بهاد الشكل باغ اكزومبل كوم سا. نقولو حنا هكا، كنعطيو غير الامثله صافي. غاما بحال هكا. اذا قلت لك استنتج ليا في هاد اللحظه، اذا في هاد البلاصه هادي كيفاش دايره لو موفمون دو ار، غادي تقول لي بويسك هاد ثيتا الزاويه اللي بين في و غاما محصوره بين صفر و بي سيغ دو، الوغ غادي تستنتج ان برودوي سكالير ديال غاما سي بي فوا في سي بي على زيرو. دونك في هاد الحاله موفمون اكسيليري. صايي باين هادشي، ويقدر بلا ما نشرح هاد الفقره غتفهموا بلي هاد الفقره، ولكن حنا نشرحوها. اذا اكس لي تي ما كتبدلش، واحد على جوج تي غاما تي او كاري بليس في تي بليس اكس زيرو. دونك الفيتاس كيكون ديكرواسون، غاما تا هي كونستون تتناقص بانتظام، فهي داك التناقص باش كتناقص به التسارع الثابت. غادي نستنتجو ان الفي او كاري حتى هو غيكون ديكرواسون. لا ديريفي ديال دي في سير دي تي حتى هي غادي تكون كيفاش دايره نيجاتيف. اذا في هذه الحاله دو دي في سير دي تي، اذا استسمح لا ديريفي ديالها هي دو في دي في سير دي تي حتى هي غادي تكون انفيريور زيرو. بون جوج غتمشي لهاد الجهه، غتبقى ليا في، راه كنعطيكم هادشي بالديمونطراسيون، انفيريور زيرو. الوغ في غاما غادي تكون انفيريور ا زيرو. وهنا كنستنتجو ان كوسينيس الزاويه اللي ما بين في بين في و غاما خصها تكون محصوره ما بين بي سيغ دو و بي، حيت اي نقطه اختاريتها هنا الاسقاط ديالها كيكون نيجاتيف. والناس اللي كيسجلوا هادشي ما فيها باس، يمشيو يرجعوا للدرس ديال ترونكومان كالكيل تريغونوميتري ويعاود يتفكر هادشي مزيان. دونك هنا غادي نستنتجو انه باش يكون عندي نيجاتيف خاص ديك الزاويه تيتا اللي كتكون بين في و غاما تكون محصوره بين بي سيغ دو و بي. اذا في هاد الحاله سيبوزون عندي غاما مثلا دايره بحال هاد الشكل، كنشوف ان هاد الزاويه منفرجه. اذا هنايا بالتالي بما انها منفرجه فايته بي سيغ دو، اذا كنستنتجو ان لو موفمون اي روتاردي. سي اذا هنايا كنتمنى انني توفقت في الشرح ديال تيب دو موفمون. هذه فقط بعض لي زاستيس اللي خصنا نعرفوهم باش ان شاء الله ندخلوا في لا ديناميك دو بوين دو توب اوفيا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.